الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. الله ما شاء الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس الله فمن تبعني فإنه مني ما شاء الله ما شاء الله. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. الله ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد ما شاء الله ما شاء الله. الله الله الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. ما شاء الله. بهت ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم. الله ما شاء الله. تكبير تكبير تكبير. ما شاء الله. يا ولد وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. أيوة. ما شاء الله. ربنا الله ربنا
تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله. ما شاء الله ما شاء الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله ما شاء الله. بعد عمدة حجاز. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي. ما شاء الله ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي. ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.